انا مش قادر افهم، مش قادر افهم ليه في العيد بيطلع لك الناس اللي بتقولك حرام نهني الاباط بعيد القيامه. خلاص يا عم انا مش عايزك تهنيني، انا مش عايزك تهنيني. هو انت لو ما هنتنيش بالعيد وقلت لي كل سنه وانت طيب يعني انا مش عايد؟ لا ما انا عيدت امبارح، انا اكلت كباب ولحمه والنهارده هو لابس جديد وفرحان بالعيد. هي مش هتفرق معايا. حاسس ليه دايما كده ان انت بتقول لي مثلا ايه حرام ان انا حرام ان انا اقول لك كل سنه وانت طيب ومستني رد فعلي؟ لا رد فعلي حلو، انا مبسوط، انا ما قصرش معايا كلامك في اي حاجه، صدقني ما قصر معايا ومبسوط وفرحان وبعيد والدنيا لذيذه. ليه نفتعل المشاكل؟ ليه مش فا... ده والله العظيم انا حاسس ان هو يقول لك طب حرام اعيد على حرام اعيد على اباط بعيد. وريني انا رد فعلي ما عادي مش هتفرق، انت مش هتفرق معايا يعني. انت ما قدرتنيش يعني، ما ضايقتنيش في حاجه، بالعكس بالعكس خالص، انا مبسوط مبسوط جدا كمان والعيد وحافظ. مش تهنئتك ليا دي مش هي اللي انا مستنيها، مش هي دي اللي هتحسسني بطعم العيد. لا انا حسيت بطعم العيد، لبست جديد وكلت اكله حلوه ونازل وهتفسح وهنبسط. مش فاهم في ايه. بص هقولك على حاجه مهمه جدا، ولا الموضوع بتاعك ده هيخليني انا اقصر معاك ان انا اهنيك كل يوم في رمضان، كل يوم، كل سنه وانت طيب، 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 وكل سنه وانت طيب، علشان خاطر كمان العيد اربع ايام يبقى كل سنه. ان شاء الله ربنا يجعل ايامك كلها عيد، كل سنه وانت فرحان، كل سنه انا ما خسرتش حاجه. انا بتمنى لك من كل قلبي من جوه ان تعيش طول حياتك طيب. فيها ايه؟ فيها ايه؟ فيها ايه لما فيها ايه لما نتمنى الطيبه لبعض؟ فيها ايه لما نسال؟ فيها ايه؟ فيها ايه؟